شنو هو؟ مخنوق. وي، اعراض ديال ضربة البرد الرواح ياك. دونك اللي ضربهم بالبرد، سوقت ديال بزاف الناس ضربهم بالبرد، سواء عندهم الحلق مجروح، سواء كيلقاو صعوبه في التنفس. غتاخذوا جوج ديال ليتيزان. كاين هذا اول حاجه، وكاين هذا. كاينين جوج. هذا علاش؟ انا نقول كل واحد والمهام ديالو. هذا عنده علاقه هنا بالحلق مجروح عامر، هذا كيسرح الحلق. ها هو كتبينها فيه شي، ها هو ريكونفور دو لا غورج، شي ها هو ياك. هذا هاو فيه الريغليز، فيه البسباس، فيه الزعتر ياك. هاو والناس اللي عندهم خنوقين في الانف ديالهم ما كيقدروش يتنفسوا كيلقاو صعوبه في التنفس، غتاخذوا هذا. ها هو بروفوند ريسبيراسيون. فيه الكاليبتوس، فيه بازيليك اللي هو الريحان، وفيه الزعتر. هذا علاش؟ لان كيوسع لك دوك الشعب الهوائيه باش كيكون لك التنفس، باش كتكون تنفس مرتاح. دونك اللي ضرب البرديات عليكم بهاد لي تيزان هادو. هاو ماي. هاو